السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة La Bureautique avec ضحى، قناة لتعلم كل ما يتعلق بالمعلوميات المكتبية بالدارجة. ونبداو على بركة الله في سلسلة جديدة كتعلق بال logiciel ديال PowerPoint. بالنسبة ل PowerPoint فهو logiciel ديال présentation، كنقدروا من خلاله نصمموا عروض احترافية ممكن يكونوا فيها نصوص، صور، رسومات، مقاطع فيديو الى اخره. كتوضيح، دائما في les présentations ديالنا كنستعملوا عناوين او des définitions اللي هما صغار، ما كنبريزونطيوش الشرح كامل وكنبقاو نقراوه على المتلقي او المستمع، هكا كيحس بملل. فدائما الشروحات ديالنا كيكونوا في الدماغ ديالنا، كنكونوا حافظينهم. فبطبيعه الحال مصدر المعلومات هو انت كمتحدث، ال logiciel فقط كيكون مساند ليك. داكشي علاش حاولوا تقتصروا على كتابه جمل مفتاحيه وعناوين فقط. نبداو على بركة الله نكتشفوا الخلفية اللي ما عندهاش اختلاف كبير على les logiciels اللي كنا شفنا قبل، اللي هو ال Word وال Excel. عندنا هنا les onglets اللي كاينين في ال ruban ديالنا، عندنا accueil، insertion، création، animation، diaporama، révision، affichage. فبالنسبه l'accueil عندنا البوليس، كيمكن لنا نغيروا الانواع ديال البوليس ديالنا مع la taille، عندنا gras، italique، souligné. عندنا يمكن لنا نغيروا اللون ديال الكتابة ديالنا بطبيعة الحال، عندنا ال majuscule وال minuscule. من هنا كيمكن لنا نصغروا او نكبروا الكتابة ديالنا. عندنا ايضا هنايا في paragraphe les puces، الارقام، يمكن لنا نغيروا حتى الاتجاهات ديال الكتابه. من بعد غادي نمشيو ل insertion اللي حتى هي كنلقاو فيها طابلو، كيمكن لينا اجوتيو des tableaux، des images، عندنا image clip art، عندنا les graphiques، smart art و les formes. عندنا يمكن لينا نديرو zone de texte بحال اللي شفنا تماما في ال Word. عندنا ايضا l'en-tête و pied de page، عندنا ال WordArt، يمكن لينا ناجوتيو la date و l'heure، وعندنا les symboles. غنكتفي بهاد جوج ديال les onglets في هاد الفيديو باش les onglets اللي بقاو نشوفوهم في دروس جاية ان شاء الله بالتفصيل مع التطبيق ديال les outils اللي فيهم. كنجيو لهاد الجهة هادي اللي كنلقاو فيها صفحة بيضاء فيها اطارات كتحدد لينا la zone اللي يمكن لينا نكتبو فيها. فقط ب clic وحده كنتمكنوا من اننا نبداو الكتابة ديالنا، فهكا كيكون الشكل ديال الكتابة ديالنا. كيمكن لينا ايضا نعدلو عليها، فقط كنديرو clic باش كناكتيفيو la zone ديال الكتابة ديالنا، كيتاكتيفاو لينا حتى police و paragraphe، هكا كنقدروا نعدلو عليها كيف ما بغينا. كنمشيو مثلا نغيرو ليها البوليس ديالها. بهذا الشكل هذا يمكننا نديروها en gras، نزيدو في la taille، italique، كيمكن لينا ايضا نغيرو اللون ديال الكتابة، نكليكيو على PowerPoint. نديرو ليها la police ديالها، نديرو ليها souligné، نغيرو la couleur، نديرو ليها la taille. كما كتشوفوا كيكون هذا هو الشكل ديالها. من بعد ما كنساليو من ال diapositive ديالنا كيمكن لينا نديرو diapositive اخرى نكتبو فيها حويجات اخرين. فقط كنجيو لهنا diapositive، nouvelle diapositive، كنكليكيو عليها كتزاد لينا diapositive اخرى. شحال ما درنا clic شحال ما كتزاد. كيمكن لينا نديرو ليها supprimer الا ما بقيناش بغيناها، من supprimer la diapositive. كاينه طريقه اخرى، كنديرو clic droit وكنديرو couper، وايضا يمكن لينا نمسحوها او نديرو ليها supprimer من ال clavier ديالنا. فقط كنضغطو على supprimer في ال clavier وكتمشي diapositive بهذا الشكل. كنجيو لهنايا الاسفل ديال الخلفية ديالنا كنلقاو diapositive 1 sur 1. شحال ما زدنا ديال les diapositives كيتزاد العدد. هنايا عندنا هنايا ال zoom، يمكن لينا نزيدو في la taille ديال الصفحة ديالنا او نقصو منها. من بعد ما كنساليو ال présentation ديالنا كاملة مع كل التعديلات اللي بغينا نديرو عليها، كيجي الوقت اننا نديرو ليها enregistrer. كنجيو لهنايا، كنكليكيو على enregistrer وكنختاروا الملف اللي نبغيو نحطو فيه ال présentation ديالنا، كنعطيوها عنوان وكنديرو enregistrer بطريقة سهلة جدا وسبق شفناها. وصلنا لاخر الفيديو، حاولت نعطيكم نبذه صغيرة على ال logiciel، غادي نشوفوا التفاصيل ديالو في فيديوهات جاية ان شاء الله ونوليو محترفين فيه، وهكا الطلبة اللي كيوجدوا ال soutenance او اي présentation ما يلقاوش صعوبة باذن الله. وكنبغي نقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. مع السلامة.